بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ انا جايه اقول لكم بس ان احنا بالصوت والصوره وعملي تشوفوا قدامكم احنا بنحط ايه للكسكسي بتاعنا. زي ما انتم شايفين زبده اهي، زبده ما بتتحطش حتى سمنه متسيحه، لا هي بتتحط زبده كده. هندعكها عشان كل حبايه تتشرب وتتغلف بيها. ده بقى بالشرح العملي علشان نثبت لكم قد ايه احنا بنرده بالسمنه البلدي وبنكلفه. وكمان مش قادره اقول لكم بقى على جمال الخطوه اللي جايه. شايفين ريحته اصلا طالعه في ايديا حاجه كده وهميه، حاجه مخدومه ونظيفه. اصل الناس بتيجي تقول